ان شاء الله ما نشوف الا اشياء جميلة. إن شاء الله. يا يا رب. ايمان، اتمنى خلص وقتنا وزدنا عليه بسرعة. 10 دقائق بعد. كان لقاء جدا ممتع. انا الصراحة استمتعت. أكثر. ضحكت، استانست، وعرفت شخصيتك اكثر. حبيبتي، والله كان لي الشرف اني اكون معاك. حبيبتي. استمتعت وايد. ان شاء الله جمهورك اتمنى استمتع. ان استمتعوا بعد معنا. انا متاكدة انهم استمتعوا لأن اهم شيء راح تستمتع نوال، بس يلا. والله شوفي، ماكو على نوال. زين. ماكو على نوال. قلت لك حنخسر بعض. لا والله، صدقيني ما راح نخسر بعض. okay.